واش تفرجتي في الماتش؟ تفرجتي في الماتش؟ هذا هو الماتش اللي كيسميوه ماتش بدون عنوان. هذا ماتش تقدر دير ليه العنوان والو والو، ماشي ماتش ديال بصح، ضيعتي الوقت ديالك الا تفرجتي فيه. ما فيه لا روح، ما فيه لا لعب، فيه بونو ضد الفريق ديال فرنسا. هذا هو الماتش اللي كيسميوه ماتش بدون عنوان، مباراة بدون عنوان. وكون غير خسرنا مع شي فرق. هذا الفريق ديال فرنسا فيه المدرب اللي فرنساوي واحد اللاعب، كون غير خسرنا بعدا مع فرنسا لاباس. هذا ماشي ماتش ديال بصح، هذا ماتش ديال بلعاني، ما فيهش داك الروح. ما تفرجتو في الارجنتين في الماتشات ديالها، هذاك هو المنتخب كتشوفو واخا يخسر 2 3 كيدير شي حاجة كتعيش معاه. هذا ما هذا بحال كيتفلاو علينا ولا شي حاجة. صافي تماركا البيت الثاني كلشي خرج، الناس اللي كانوا كيتفرجوا في القهوة خرجوا، كلشي خرج. ماتش فيه الفرقة ديال فرنسا وبونو صافي. هاد الماتش دابا فرح ريان الشرقي، ريان الشرقي وماما ريان وبابا ريان وجد ريان وما جاورهما. وفرحتوا ماما فرنسا، ماما فرنسا راضية عليكم. هاد الماتش انا حسيت به ماشي ماتش ديال بصح، ما عرفت الاحساس ديالي كيقول لي هاد الماتش ما فيه شي حاجة، فيه ان ماشي المغنية كانت شاكيرة، كانت شاكيرة. هاد الماتش فيه ان ماشي ماتش ديال بصح، هذا ماتش ديال بلعاني، هاد الماتش ديال بلعاني واللي تفرج فيه بحال دابا. هاد الماتش تقدر كاع ما تفرج فيه، ما يطرا والو في الدنيا، عادي بحال تفرجتي فيه بحال ما تفرجتي فيه، والو والو، بارد، اللعابه باردين كيباسيو ويرجعو كرة اللور، الوقت تقريبا دقيقة 90 وهما واحد البرودية بحال ما تفرجتي فيه، كتخرج منه ما معصب ما والو. انا دابا كنهضر معاكم ما معصب ما والو، كنهضر معاكم ما معصب ما والو، عادي عادي، بحال تقدر كاع ما تفرج فيه ما يطرا والو. ما عرفتش، ولكن شوف ماشي غير حنا اللي تقصينا، تقصات الالمان. ناري يا صاحبي ملي كتفكر الالمان، عرفتي شنو هما الالمان؟ ناري تقصات الالمان. نورو تقصات الالمان. عرفتي شنو هي الالمان بعدا؟ راه ملي كتقول الالمان راه تقصات هولندا، تقصات البرتغال، تقصات فراقي مجهدين، تقصى المغرب حتى هو. الربع كيفاش غيكون الربع بلا هاد الفراق هادو، بلا البرتغال، بلا هولندا، بلا ايطاليا، الالمان والمغرب. ولكن ان شاء الله يكون خير، يكون خير. وما هاد الماتش تقدر ما كاينش شي حاجة، ما والو والو، ما ماتش ما والو، ماتش ديال بلعاني. دابا ملي فات، دابا ملي تقصينا كانوا شي دواصه حطيناهم على الجنب، كنا ملاهين مع الماتشات. دابا ندوزو للخطابه، غنجبدو دوك الدواصه. اش بان لكم؟ غادي صافي، الله يسامح، الله يسامح، الله يسامح.